بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بمشيئة الله سبحانه وتعالى زاري يمنايو علو الله سبحانه وتعالى على العرش. الله سبحانه وتعالى كعرش بلاي مهون. الله سبحانه وتعالى فوق مخلوقاته كفطران بلاي مهون. من كتاب الله سبحانه وتعالى ومن سنة النبي صلى الله عليه وسلم وإجماع سلف الأمة أن يعمل رجاوتاتشن أن يسلهونوا بالقرآن يترقاقت أمهون بنبي والسنة يترقاقت أمهون بسلفوتاتشن إجماع يترقق أمون أن ملكة الله عز وجل بذاته كعرش بلاينا ذات يمي لو نقال سلفوتاتين تتكموتان وين التال تتكموتان فزماناتين يالو علماوت لمن تقلقلوا يمي لون النال مجمريا الكلام في أسماء الله وصفاته وأفعاله وخلقه وأمره نفيا وإثباتا مداره على الوحي فقط. يا الله سبحانه وتعالى سموتشن بتملكة لمورات. يا الله سبحانه وتعالى باهرياتوشن بتملكة لمورات. يا الله سبحانه وتعالى تكباروشن بتملكة لمورات. يا الله سبحانه وتعالى فطران عندت تفتروا لمورات. وأمره نفيا وإثباتا. يا الله سبحانه وتعالى إزاز بتملكته لمورات قد تكلا أهون يتدرج الرجل نفيا بمكاوم هنا وإثباتا بما رجل لمورات مداره على الوحي. مش كركروا بوحي لا يبتشنا بوحي لا يبتشنا امتكاوم بوحي لو امتكاوم بوحي منما مرجع غيب نجر سلفونا مال من الغيبيات. أي نعم. الزلا دمو أسعد الناس بالصواب كل يوم بمكة الجليوش مالت من تلقى ذلك من مشكات الوحي المبين. قلت كون وحي مشكات برهان. نعم يقول لنا يوسدوا سوت بتشانا بتشان. أي نعم. إيه اللي قبل مرة قالت من كلمات أعلم الخلق برب العالمين. يعلمات جيتا أنكقوا بماوك. نعم يمتاوقوا كهونت نبي مالتنو لقجر يكدا يهونتو بزا أمنتو ياسألنا يهونتو بتشانو أسعد الناس. النبي عليه الصلاة والسلام يقدر تأتوا في هذا الباب وفي غيره خفت وشفت كلماته الجوامع النوافع. أكف يقولون يقدر تأتوا عندهم نوافع أقامي يقولون يقدر تأتوا في هذا الباب يلبس ملكته وفي غيره كفت بكر وشفت فواشهم وجمعت يتبسم يهون وفرقت وأوضحت وبينت. كل النبأ عبر أرسل النبي عليه الصلاة والسلام يذكر أن ملكة نبأ الله سبحانه وتعالى في كلمات الله عز وجل. نعم بفك أدلل لك ملكنا إيه الرئيس بتفتنا لبأ الله سبحانه وتعالى. نقرقل እኛ የምናጸድቅ ሰዎች ዝም ብለን ሳይሆን ወህይን መረጃ ይዘን መሆን አለብን።
የምንቃወማቸው ነገሮች እንቃወም መረጃ ይዘን መሆን አለብን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ፊት ለገጧት እንዳናፍር ማለት ነው ለገጧት እንዳናፍር ሙተቀድሞች ጋር የሆነ ክርክር በሙተከሊሞችና በሙስሊሞች መካከል አንድ ጊዜ የተከሰተ ክስተት ነበር الصالح تقي الدين المقدسي የተባለ 608 ላይ የሞተ የሆነ ሰው በተመለከተ الحافظ الذهبي እንዲህ ሲሉ ይናገራል رأيت له مصنفا في الصفات يا الله سبحانه وتعالى ባህሪያቶችን በተመለከተ يتأفعون كتاب آية لكالهن الشيخ الفقيه الصالح تقي الدين المقدسي يريد بالسوء يتأفعون يا الله سبحانه وتعالى بحريات سنة ملكته يتأفعون آية لكالهن تجسم بني لو يتجسم سوء النبرم أما ما وجه مجسم لو إيالو يتجسس نبرنا فإن الرجل كان أتقى لله وأخوف من أن يقول على الله ذلك تجسم يملون أمام يوم سوت أم التكمل نعم قلت أنه ملئكتنا أن السلم يلوت عيدا لم يا الله البحريات يصدق يهون سو مجسم وسلم يلو عيدا لم يهعالي كتجسم يتأدى يهوننو الله يبلت فري يهوننو الله بأجيبو يميفرانو كالو بهالا يهتم على سنو كهونة سوغا كركر تدرق ونفر السم من اللو بعض المتكلمين قال له أنت تقول إن الله استوى على العرشيات كمتكلمون فلسفنا لا يتزفك يهون عند الأشاعرة عند الجهمية عند معتزلة نعم بزمانات عند فرقة الأحباش يلو بفلسفنا كتزفك كفلوا من قال له أنت تقول إن الله استوى على العرش الله بذاته كعرش بلاينه بله تلالها تقولون يا محمد إن الله استوى على العرش الله سبحانه وتعالى بذاته كعرش بلاينه بله تلاله قالوا فقال يه علي من الله مالته لا والله ما قلته أنا أني أعلم بجيت يسمى ملالهم على الكون من ترد الله تكلمه أنت تقول إن الله استوى على العرش يمت إياكي يكو تكلموا مالتنا فقال لا والله ما قلته أني على الكون إهن عندما قبيا ينسكه إنا براساتين يفكرنونا يفبركنو نجر عالمهم أمامه يردنا يجنزبوا زنجد إيه عليم يملسوا من ينام من ساسن سلفون من نحن كذلك نحلف بالله ما قلت إنا لنا إنا الكتفنا كن أمر يمنج نجرب أيضا متبعتنا منه فقال لا والله ما قلت إني على السنة لكن الله قاله الله سبحانه وتعالى يتنكر كعرش بلاي مهور يتنكروا الله سبحانه وتعالى إني على السنة لك ارسول لك اتفونا السنة من الشو عدرقوا تلهن يتنكر أكثروا يالله لا والله ما قلت إني على السنة من الله سبحانه وتعالى كعرش بلاي بذاته كعرش بلاي يمينون أن يعلم لكن الله قاله يتناقروا الله سبحانه وتعالى يتناقروا الله والرسول صلى الله عليه وسلم ملك تنيو بلغ عسل الفوال الله تناقر ملك تنيو عسل الفوال ملك تنيو مبلغ ناس ملك تنيو راسه تناقر
ከራሳቸው ያመነጩ ነገር አይደለም አላሁ ዐዘ ወጀል የተናገረውን ያስተላለፈላቸውን መልእክት እሳቸው አስተላለፉ لكن الله قاله والرسول صلى الله عليه وسلم بلغ መልእክተኛው አስተላልፈዋል وانا اني على ايه حق ላይ ያለው ሱንዩ ዓሊም ምን አለ وانا صدقت እውነት ብዬ ተቀበልኩኝ አመንኩበት ጉዳዩ አላህ ተናገረው መልእክተኛው አለይሂ ሰላም አስተላለፉ وانا صدقت እኔ እውነት ብዬ ተቀበልኩኝ እኔ ሙሰድቅ ነኝ ከአላህ የመጣን መልእክተኛው አለይሂ ሰላም ያስተላለፉትን እውነት ብዬ የተቀበልኩ የአላህ ደግ ባሪያ ነኝ وأنت جن أيها المتكلم كذبت أستبابلك أيها فالله سبحانه وتعالى ذن يمدعو الملائك أنت كذبت أستبابلك اللهم ملك تنيون أستبابلك الله يستلالفه الملائك الله تعرش بلا يمهون يتناجرون ملك تنيون ينن لأمة ويستلالفه أني ونتي يتكبل وأنت كذبت أنت جن أستبابلك فأفحم الرجل عفل اندزجا أدرج تاريخ الإسلام حوادث ووفيات كالكتاب لي تاقيني كالله شمال إنيا مصدقوتنا مكذبوت أيضا الله سبحانه وتعالى كعرش بلاي مهون يملك أوم يهو نسو مكذب الله يتناجرون إياه سبب بلا يالا ملك تنيو عليه الصلاة والسلام يستنلفتن إياه سبب بلا يالا تونو مالك حق يالو مانو إن أنت يا جماعة الأحباب ويقولي قرآننا سنة بسلفوش الرداد يمكتل يهو نسو نعم اللهم ملك النون اغنت بلو يتكبل سو باطل الليل ومالك تلك جفنو تلك بدل إن أنت يمتها السبب بلوت يهونا تشوت إن أنت ناتشوت جف يفتما تشوت يالا تشوت في كل يوم من جد يلك تشوت إن أنت ناتشوت ملك النون عليه الصلاة والسلام بحدثات شو أرغب سؤال الله سبحانه وتعالى بالقرآن أرغب قال نعم نبي عليه الصلاة والسلام يستمروا في هنا من جد تلاه أصحابه من بعده على نهجه المستقيم كتسنيابه هنا قدنا لي نعم عند رفضت هاي تنتموا بالو قدنا لي فحبوا تشاتشوا تكتباتوا من التنيون عليه الصلاة والسلام أي نعم وطريقه القوي كتبت لن يبهون أبودنا يتفاضوا فجاءت كلماتهم لصحابة نبقرات شو متى من كافية شافية لصحابة نبقر كافينا شافينا عطبابي عركي بشتان لب ليانا بشتان يمي فوت مختصرة نافعة أترب لمنك إكامي وللقر أفرال فالصحابة من ملك ذلك لقرب العهد كانوا عليه الصلاة والسلام ينبروا بذاته زمن وقرب سلوه ومباشرة التلقي من تلك المشكات جبتك ونو نصفك ونو برهان نعم قد تساسلك الدنيا قد تساسل وستدوء قتل مالتنا لقراتو كافية هنا شافية هنا مختصر هنا نافع هنا منبع كل خير يخير كل منكر ويصحبه وسلم أساس كل هدى لمن يوم إلا هنا من أساس مثلا لو يصحبه لقدر ثم سلك على أثارهم التابعون له بإحسان صحبه لتواجد بيت تلك النبه له ودنا عليه تابعيوت فكتباته تماري وشاتشو درسو شاتشو مالتو فاقتفوا طريقهم الناس من قد تكتلوا وركبوا منهاجهم ينسون منهاج أو وركبوا منهاجهم ينسون قدانا توازبت
أي نعم كذبوا هذا أمام وجه مدو أمام وجه دناتنا قدت أهلم وده قرآن وده حديث وده صحابة نجر كما قباتات شنبتي عندنا قبل تقومات ابن عبد البر يتبع تعالي رحمه الله أهل السنة مجمعون على الإقرار بالصفات الواردة كلها في القرآن والسنة لا أهل السنة يسنة سوت مجمعون يقرأ من الناس على الإقرار بما الرجاجة بالصفات يا الله البحريات الواردة يمرئهم كلها في القرآن والسنة قرآن الناس سنة يترجج بهونو بالله بحريات بمامن بمرجاجة سيتأمموا سيتمززوا سيتزبوا عندما تقول بمامن يقرأ سنة الله كيف يوم يهينوا سيتزبوا كفطران جاء الله ببحرياته سيمسسلوا عندما تقول سيتأمموا مالك بمرجاجة يقرأ سنة الله أهل السنة مجمعون على الإقرار بالصفات الواردة كلها في القرآن والسنة والإيمان بها بالذنب مامن وحملها على الحقيقة لا على المجاز ايوه بما ترقم على الحقيقة بما ترقم استواء مالك باربنا قوانقا من اندهونا جلسنا علو النار ارتفاعنا من الملك الله بذاته كعرش بلاينا بسلطانه سايبون بغلب الله النفسايون بذاته الله سبحانه وتعالى كعرش بلاينا بلو بحقيقة بما ترقم يقرأ سنة الله لا على المجاز أمام عند الملك سايهون مجاز أميلو بغلبة لمثالي بسلطان بلو مترقمت أمام عثمان تملكت عندما تقول بمرجاجة عندما تقول بمامن بحقيقة ونسابه أنه بمترقم بعربنا قنقان يمتر قرآن يقول سنة بعربنا قنقان بلا بمترقم وده مجاز من باليه طاغوت بلو إنه يقيم عند ترقمت عند سيمت طاغوت بلو إسلامي يمنودين يمنا فرارس هنا مجاز مبتدعوت يفتروا هنا بالذات الترقم إلا أنهم نجدين يسونا سوت لا يكيفون شيئا من ذلك كذلك أصهانوا يهنوا بلو عند القيم من النجر يلاتوا عند النجر لا يكيفون شيئا من ذلك فالله سبحانه وتعالى بهرياته كانت تدخل بقرآن بسنة يترقبوا من كانت تدخل أصهانوا يهنوا بلو يملوا عند النجر يلاتوا عند النجر يلاتوا أصهانوا يهنوا بلو يملوا عند النجر يلم ቀጣፊዎች የሚቀጥፉባቸው ነገር ካልሆነ በስተቀር ማለት የሱና ሰዎች አንድ ምን ይላል ቀጣፊዎች ግን ብዙ ነገር ይቀጥፉባቸዋል التمهيد ከሰኘ ኪታባቸው ላይ ሰባተኛው ሙጀል ላይ መመልከት ይችላል የፈለኩት እዚህ ጋር الذهبي በቀጣዩ ማለት ነው የሚናገሩት ነገር ነው የሚገርም ነገር ለአህባሾች نعم የምናቀርበው ጥያቄ ለአሻዒራዎች ይህን ባህሪ ማለት ነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ከአርሽ በላይ ሆኖ ለሚቃወሙ ሰዎች የሚቀርብ ጥያቄ ነው الذهبي معقبا ይህን የኢብኑ አብዱል በርን ንግግር ማለት ነው ታቂብ ያደረጉ ሲሆኑ አስከትለው ምን አሉ صدق والله በጌታ ያመላለሁ እውነት ተናገረ ማን ኢብኑ አብዱል በር እውነት ተናገረ አሉ يا الله سبحانه وتعالى ባህሪያቶች ተእዊል የሚያደርግ ተሕሪፍ የሚያደርግ
በመጃዝ የሚተረጉም የሆነ መጃዝ ብሎ ማለት እውነታ ያልሆነ ነገር አላህ ከአርሽ በላይ ነው ሲለን ይሄ እኛ የምናውቀው ቋንቋ የሚጠቁመው ነገር አለ የተፈለገው በስተጀርባ ሌላ ነገር ነው ምን ስልጣን ነው የተፈለገው የሚለው ገለባ ነው የተፈለገው የሚለው መጃዝ በመጃዝ የአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ባህሪያቶችን የሚተረጉም የሆነ ሰው አለ أداه ذلك السلب إلى تعطيل الرب الله سبحانه وتعالى تعطيل وجمادرك يوسع الله